Grand Battle avec Orange من المهم ديما قريب. Orange et Nissan. Nissan, innovation that excites. لو كون باتل قبل ما ندخلوا في لي ديتاي غنخليكم تشوفوا واحد الدقيقه بتيت فيديو كي ريزوم واحد شويه ولا كتلخص لينا الارقام ديال هذا الشهر اللي درنا في الكون باتل على شدا اف ام وفي الديجيتال سور لا باج فيسبوك ديال شدا اف ام. شوفوا لي شيفر ديال هذا الشهر ديال الكون باتل. Shada FM et Biplay Productions présentent la première édition du Grand Battle Interécole. Le Grand Battle, c'est plus de 3000 km, plus de 20 écoles supérieures, 320 participants, 20 talents, 800 questions, 360 stylos, plus de 11 millions de personnes atteintes sur Facebook, plus de 60 000 likes, plus de 2 millions de vues et un seul gagnant. Le Grand Battle avec Orange من المهم ديما قريب. Orange et Nissan. Nissan, innovation that excites. Voilà, merci. Oh, très bien. ملخص صغير ولكن غنخليكم تعيشوا واحد شويه كيفاش ليكيب ديالنا وكيفاش المدارس عاشوا معنا هاد التجربه من خلال هاد البيهايند ذا سين اللي غنشوفوه. يلا en image. When the sun goes down tonight, there'll be one thing on my mind. Want to discover a part of me, set me free. Baby, I'm on a mission, gotta find my space. I've got the world to see, led by only intuition. Baby, I'm on a mission, gotta find my space. I'm on a mission, I've got the world to see, led by only intuition. باتل انتر ايكول اليوم في كوليج لا سال انترناسيونال كازا الانسان صافا الانسان اشام كازابلانكا نفيس كازابلانكا سافا امسي مراكش الامسي غابه الامسي سافا غرفه في الدار البيضاء مرحبا بكم معنا في ليزيد الدار البيضاء مرحبا سي مراكش امسي الدار البيضاء حنا في جهه معارف مرحبا سيت مانجمنت فاس سافا فاس اس كازابلانكا. I found love for me. كاين اللي حيبكي في قبره، كاين اللي شاب في صاروا، كرهنا من هاد الأحيان. قد لمعت عيناه بالعزم انتفضت يمناه في هدوء الليل. What's going on in that beautiful mind? I want your magical mystery ride. كنا أوفى اتنين وإن كان حبيبي وكان يا أهل الهوى كيف المحبة تهون. قولوا لا أنني ما زلت أهواها ودنا دنا للدان. Intuition.
رجعنا بزاف رمضان كامل كان بحال هكا. سي دوكا شكرا للمدارس كاملين رحبوا بنا احسن ترحاب. تشكرهم مره اخرى. نصفقوا على المدارس كاملين اللي شاركوا معنا في هذا الكون باتل انتيريكول. سمحوا لنا لا كانوا بعض الاغلاط في الدوره الاولى ومازال ان شاء الله غتكون الدوره الثانيه والثالثه والرابعه والخامسه وعلاش لا ان شاء الله وتكون ان شاء الله علاش لا ما تكونش في شهاده تي في اونكور ميو خاصها تكون في ماشي علاش لا خاصها دوز في شهاده تي في حيت داكشي اللي عشناه بغينا المغرب كامل يعيشوا معنا داكشي اللي كاين سي لا فيريتي. هو البيك بوس راه كاين هنا مرحبا. الو بغيت البيك بوس اللي غادي يقدموه ما قراتش شهرزاد احسن صوت في المغرب ومنشطه ديالنا سي كنعاودوا نرحبوا بكم. هو اللي تق فيا انا وتق في مجموعه ديال الشباب اللي اليوم مميزين في الساحه الاعلاميه هو رشيد حايك. وهذه هي السياسه اللي معتمدها شاده كتثق في الشباب وكتثق في المواهب الشابه. غيلتحق بنا باش يقول لنا الكلمه ديالو. مساء الخير الحضور الكريم. مساء الخير تو لي بارتنير. مساء الخير الناس اللي تيشوفونا. اول حاجه بغيت نشكر جميع الناس اللي اشتغلوا على هذا الكونسيبت ديال لو غران باتل لانه ناس كثيره اشتغلت. شفنا لو ميكين اوف ميم با 5 مينوت ولكن كانت بزاف الخدمه مورا هذا الشيء. الحمد لله سيتي اون اوبيراسيون ريوسي باردون. بغيت نشكر لي بارتنير اللي داروا فينا الثقه ديالهم نيسان واورانج لان دعمهم كان كبير. ونتمنى سني كان ديبي ان شاء الله. هذه الدوره الاولى كنا موفقين فيها. سي فري كو كنا متوقعين النجاح ديال هذه لوبيراسيون ولكن ما تخيلناش وما تصورناش بان النجاح كان غيكون بهذه الصوره. اذا تنشكر توت ليكيب تكنيك اللي خدمات على لو غران باتل. تنشكر عماد وليكيب ديالو اللي داروا خدمه كبيره. اللي بغيت نقول وهو pour tous les partenaires il faut qu'on fasse confiance à ce genre d'opération parce que alhamdoulilah vous avez vu les chiffres machallah 2 millions de vues ce qui est un chiffre énorme. Il faut faire confiance à ce genre d'opération. Aujourd'hui, il y a beaucoup de choses, il y a beaucoup de changements, vu le digital, vu les télés privées qui démarrent. J'espère que l'année prochaine, Inch'Allah, nous dirons une version télé, comme tu viens de le dire, Imad, Inch'Allah. Et مرحبا بكم مرحبا بجميع الفنانين مرحبا بالإعلاميين مرحبا باللي partenaires ديالنا mass média et le reste. Donc نقول لكم سهرة سعيدة et à tout à l'heure. Merci. دابا وصلنا للوقيته اللي كيتسناول جوج المدارس كلشي كيتسنى سي دادير لا فينال ديال لو باتل لو غران باتل. مازال باقي بزاف المفاجآت. دونك لا فينال ديال هذا العام مكناس ضد الرباط. مكناس سي الانسام اللي معنا اليوم في لا فينال. والانسام غتلعب ضد ليمسي ديال الرباط. الوغ غادي نطلبوا مع عثمان المومبر دو جوري ديالنا يلتحق بنا. عثمان اوبري. عثمان اوبري مرحبا. وغادي نطلبوا بالمشاركين اللي كاينين ديال الانسام وديال ليمسي باش يلتحقوا بنا وغنقول لكم كو لو ميور غان على شاده. بقاو معنا. Chada FM et Biplay Productions présentent la première édition du Grand Battle Interécole. Le Grand Battle, c'est plus de 3000 km, plus de 20 écoles supérieures, 320 participants, 20 talents, 800 questions, 360 stylos, plus de 11 millions de personnes atteintes sur Facebook, plus de 60 000 likes, plus de 2 millions de vues et un seul gagnant. Le Grand Battle,
avec Orange من المهم ديما قريب. Orange. et Nissan. Nissan, innovation that excites. لو غون باتل انتر ايكول، مرحبا بكم معنا في لا فينال اليوم في الموغادور دار بيضاء. مرحبا. وي وغنرحبوا بالفريق، غنصفقوا بزاف على الناس ديال الانسام اللي معنا اليوم، جاو من مكناس وكاينين غيلعبوا اليوم ضد ليمسي ديال مدينه الرباط. كنرحبوا باكو عثمان، مرحبا بكم. الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. تو بيان. هضرنا تي بي باكو على هاد لا تورني، وصلنا دابا للنهائي. وصلنا لا فينال 20 زيكول تبارك الله صلاه النبي اللي حصلنا الشرف نتلاقاو بهم، وكنشكرك بزاف عماد باسكو دخلنا في عائله جديده، عائله اللي لا بالطاقم لا بالشيفور اللي تيمشي بينا، لا بالدراري لا لي كاميرامان لي كادغور لو سون ليماج لي جون اللي تلاقينا سوا في وسط المدارس ولا برا المدارس، باسكو تلاقينا مع ناس اخرين ثاني برا اللي يوقفونا، وهذا سي اون اكسبيريونس مانيفيك. C'est une expérience non seulement les عرفات les étudiants marocains, que ça soit national ou les privés, ou les عرفات بالمغرب، وشفنا دي بيزاج مانيفيك حيت سافرنا حتى في 4 الصباح وفي 3 الصباح. شكرا عماد وشكرا شاده تي في على هذه الاكسبيريونس. وشاده راديو وشاده راديو لان جو ريميرسي نستغل الفرصه الاداره كاينه هنا اللي سهلوا علينا جميع اي حاجه كنا كنطلبوها بوغ لا تورني كانت ميسره الحمد لله. ميرسي بوكو. وكنعاودوا نصفقوا على لي زيكيب اللي معنا في لا فينال، شجعوهم بزاف. نذكر بان ليكيب غانيونت اليوم غادي تربح. اش غتربح؟ غتربح لا سواري دانتيغراسيون اللي لا فالور ديالها اكثر من 120,000 درهم. واو. سادير لو بلاطو ارتستيك، لو سون، لا لوميير، لا توتال، كلشي. مرحبا. اتونسيون غادي نمشيو لو باتل. الوغ غنذكركم بقانون المسابقه. اليوم كاين 5 ديال الجولات. الوغ الجوله الاولى سي ان كيو سي ام دور ديال الثقافه عامه كولتور جينيرال. الجوله الثانيه سي لا دوزيام مونج ديال كيو سي ام، حتى هي نفس الحاجه. دونك اسئله مخلطه، شويه ديال الرياضه، شويه ديال الثقافه، شويه ديال السياسه، كاين كلشي. لا مونش الثالثه ولا لا مونش الرابعه عندكم هي نفسك عزيزه، دونك عندها علاقه مع السلامه الطرقيه. وعندك لا مونش الخامسه اللي سميتها يوم الاخر، الاسئله كلهم فيهم من الاخر شنو هي هذه، من الاخر شكون هو اخر واحد دار هذه، شكون هو اخر وزير كان هنا، شكون هو اخر مغني دار هذه الاغنيه. دونك عندكم في لا مونش الاولى غنبداو دقه لا مونش الاولى. عندكم واحد لي بوزور قدامكم، غنعطيكم سؤال، غيكون عندكم 4 ديال الاختيارات A B C D. دونك الفرقه الاولى اللي كتعطي الجواب الصحيح هي اللي كيتحتسب لها النقطه ديالها. ودايوغ غادي نشوفوا الاسئله في الشاشه وغادي نشوفوا الاجوبه في الشاشه ونعرفوا شكون هي المدرسه الاولى. باغ اكزومبل نتوما لينسام جاوبتوا جواب صحيح، وليمسي جاوبت جواب خطا، و اون ميم طون جاوبتوا ولا ما سبقوكم، اللي عنده جواب صحيح هو اللي كيتكونتابيليزا. تو بيان. يلا مشينا. السؤال تيقول اي كلمه تاليه ما كتناسبش مع كلمه قفص؟ واش عصفور، واش الاعتراف، واش الاتهام، واش الصدر؟ كملوا انسام. شكون يعطي الجواب الصحيح؟ هي الانسام، دونك الاعتراف. مشيو السؤال الثاني. السؤال الثاني امتى تيكون وقت السحور؟ واش قبل من مغيب الشمس، واش قبل من شروق الشمس، واش بعد مغيب الشمس، ولا بعد شروق الشمس؟ Alors vous avez appuyé sur B et je crois qu'on a juste les buzzers qui sont changés, le 1 est de l'autre côté, l'autre est de là, et les 2 bonnes réponses sont du côté de l'EMSI. Voilà. Adoma, très bien. Ce qu'on va faire pour ne pas... C'est pas grave, c'est pas grave. Il faut changer les buzzers. Voilà. D'accord. Alors avec le buzzer. Voilà, changez juste les buzzers. Très bien. Voilà. Vous en faites pas, l'MC, il y a un jury. Alors d'abord, l'MC a 2 bonnes réponses. Question 3. يلا. كيستيون رقم 3.
الرباط المقدس هو فيلم من بطولة صباح وفريد الأطرش، عماد حمدي، كمال الشناوي ولا عادل إمام. كملوا. لمسي. بجوجهم غلط. تري بيان. نمشيو. السؤال الرابع. باكو غادي تعطينا دائما شنو هما التوقيت لنا. خلال أي حقبة زمنية من القرن العشرين كان عام النكسة أربعينات الخمسينات ولا الستينات ولا السبعينات؟ C'est une bonne réponse pour l'MC. الجواب هو الستينات. الستينات. يلا بشوي عليكم، حنا غادي نمشيو، مازال سؤال مازال أسئلة. يلا. اتونسيون. شكون هو رئيس وزراء تركيا؟ رجب أردوغان، بن علي إلديريم، عبد الله الغول، بولند أجويد. الجواب صحيح. هو بن علي إلديريم. فوالا هذا هو رئيس الوزراء، لأن الرئيس ديالهم ولا هو أردوغان اللي كان قبل رئيس الوزراء. يلا نمشيو للسؤال الموالي. السؤال تيقول: من هو صاحب كتاب المقابسات؟ واش أبو حميد الغزالي، أبو يوسف الكندي، أبو نصر الفارابي ولا أبو حيان التوحيدي؟ والجواب هو الاختيار الرابع، أبو حيان التوحيدي. يلا غادي نمشيو للسؤال الموالي. تيقول: كم عدد الدول العربية اللي كتطل على البحر الأبيض المتوسط؟ 1 2 بيتو 6 7 8 ولا 9؟ شحال من دولة عربية كتطل على دو موفيز ريبونس؟ والجواب هو 8 ديال الدول. شو السؤال الموالي؟ دائما في البروميير مانش، شحال المسافة الطرقية في الأوتوروت بين الدار البيضاء وطنجة؟ 320 كيلومتر، 330 كيلومتر، 340 ولا 350؟ الانسان. النقطة الثانية لعند الانسان. غنمشيو السؤال الثامن في البروميير مانش. نافيام. ثامن. أحد هؤلاء أصبح حذاؤه الأشهر في الأدب العربي: جحا، أبو قاسم الطنبوري، البهلول ولا أبو الفرج الصفهاني؟ Bonne réponse, l'MC. أبو قاسم الطنبوري. غادي نمشيو La 10e question. 10e question. يلا سؤال تيقول: من قام بسرقة لوحة الموناليزا من متحف اللوفر في 1911؟ إنزو فيرتيلي، فيتوريو بوكا، لوتشيو أنتونيني ولا فانشيزيو بارجي؟ الجواب هو الاختيار الرابع، فانشينزو باريجيا. شنو وصلنا سي باكو؟ 4-2 MC. 4-2 لمسي. très bien. تصفيقات على لمسي بور لا بروميير مانش 4-2. يلا حنا غاديين الجولة الثانية بسرعة. غنمشيو للجولة الثانية. Chada FM et Biplay Productions présentent la première édition du Grand Battle Interécole. Le Grand Battle, c'est plus de 3000 km.
plus de 20 écoles supérieures. 320 participants. 20 talents. 800 questions. 360 stylos. Plus de 11 millions de personnes atteintes sur Facebook. Plus de 60 000 likes. Plus de 2 millions de vues. Et un seul gagnant. Le Grand Battle avec Orange من المهم ديما قريب Orange et Nissan. Nissan, innovation that excites. السؤال الأول مشينا دائما 4 كيلو ولمسي. أكمل القول التالي: اثنان لا يشبعان، طالب علم وطالب مال ولا حلال ولا سؤال ولا أجيال. رابيديتي شي لمسي. لمسي والجواب هو المال. والجواب صحيح لما سي باكو. امسي. يلا غنمشيو للسؤال الموالي. عدد المرات التي أحرزت فيها ألمانيا كأس العالم: 2 3 4 ولا 5؟ Deux mauvaises réponses. Et la bonne réponse est vraiment 3 ديال المرات. 3 ديال المرات ربحت ألمانيا كأس العالم. السؤال الآخر تيقول: شكون أول دولة عربية نالت فيها المرأة حق الاقتراع؟ واش مصر، لبنان، سوريا ولا تونس؟ Bonne réponse pour l'ENSAM. والجواب هو لبنان. 5-3. السؤال الموالي. الجبل ديال كيليمانجيرو كاين في كونغو، نيجيريا، اوغندا ولا في تنزاني؟ رابيديتي انسام. انسام بلي شوي رابيد الانسام. 5-4. يلا الريمونتادا. السؤال الاخر تيقول: شكون اللي اخترع الانسولين؟ فريدريك بونتينغ، لويس أرمسترونغ، لويس باستور ولا مارك انسولين؟ Alors اللي زوينه شنو هو؟ سي كو ما كيزعموش، تيقول لي لا ورك انت ورك انت، لا تورك انت. الوغ الجواب هو الاول فريدريك بونتينغ. غادي نمشيو للسؤال الموالي. يلا سؤال تيقول: من هو الملك الذي اشترى لوحة لا جوكوند من ليوناردو دافنشي؟ واش فرانسوا الأول، لويس الرابع العشر، أنري الرابع، ولا لويس الثالث عشر؟ دو موفيز ريبونس. الو جواب تربعت لي كوب دو موند. هو حتى الاخر لا مونش ونعاودوا الحسابات. هو فرانسوا الاول. شو السؤال الاخر؟ سؤال تيقول: غاز نيتريك هو غاز الضحك، الاعصاب، الدموع ولا التخدير؟ دابا راه شي كيتسنى فشي، دابا شي كيتسنى الاخر يورك باش يورك موراه. الوغ هو جواب هو الاعصاب. يلا نمشيو للسؤال الموالي، السؤال السابع. في بعض الدول العربيه كيتطلق اسم الجزار على السباك ولا السفاح ولا الجراح ولا اللحام؟ اتونسيون الانسام تعادل 5-5. الجواب هو اللحام. وباقي عندنا لا كيستيون ديال لا كوب دو موند باش نتاكدوا واش 3 ولا 4 بلوتا غادي نشوفوا. سار الليل هي اغنيه لراشد الماجد، عبد المجيد عبد الله، محمد عبدو ولا محمد المازن؟ راشد الماجد. راشد الماجد. أتمان معنا؟ وي تو بيان. يلا
Dernière question. يلا اخر سؤال في هذه الدوزيام مانش. فين كاين برج بتروناس؟ جاكرتا، شيكاغو، كوالالمبور ولا شنغهاي؟ الجواب صحيح عثمان. كوالالمبور. فوالا تري بيان. الوغ وصلنا. الوغ دوزيام مانش. تعادل 5-5 وباقي لنا واحد السؤال ديك الساعه نشوفوه دابا نتاكدوا منه. الوغ باش نتاكدوا ان لا كوب دو موند اللي دات الالمان دات 4 المرات ماشي 3 مرات وجاوب صحيح عند الانس. عند انسان اذا 6-5 انسان. تري بيان. يلا دابا غادي نمشيو لا troisième مانش. Chada FM et Biplay Productions présentent la première édition du Grand Battle Interécole. Le Grand Battle, c'est plus de 3000 km, plus de 20 écoles supérieures, 320 participants, 20 talents, 800 questions, 360 stylos, plus de 11 millions de personnes atteintes sur Facebook, plus de 60 000 likes, plus de 2 millions de vues et un seul gagnant. Le Grand Battle avec Orange Orange et Nissan. Nissan, innovation that excites. C'est bon, yalla. Marhaba. Ça va? Donc effectivement l'Allemagne 4 ديال لي كوب دو موند 4 ديال كوب دو موند. يلا غادي نمشيو للسؤال الموالي ونمشيو لامونش رقم 3. يلا مشينا. شكون هو اللاعب الافريقي اللي دا اول كره ذهبيه ديال فرانس فوتبول؟ دونك جاوبوا قبل من هو الامسي جاوبات جورج وير. يلا 6 بارتو. غنمشيو سؤال موالي. في اين ملعب استعملت تقنيات الفيديو لاول مره في افريقيا؟ واش ملعب راديس، ملعب محمد الخامس، ملعب فيليكس فيليكس هوفوك بواني في كوت ديفوار، ولا ملعب القاهره؟ Jojo mauvaise réponse. Et la réponse c'est Paco. La Jojo mauvaise réponse. La réponse Paco. حيت الفار اول مره تستعمل في لا فينال ديال كوب دافريك وكانت هنا في الدار البيضاء في ملعب محمد الخامس. ماشي في سوبر كوب بين الوداد والتي بي مازيمبي. فوالا. السؤال الموالي تيقول وغادي نمشيو نهضروا على كاس العالم. اول مغربي كيسجل هدف في كاس العالم، واش فرس، عسيله، حمان ولا الغزواني؟ الجواب صحيح هو حمان. شكون اللي ماركا؟ حمان وي بيان سور. اول مغربي ماركا البيت في المكسيك في السبعينات هو حمان 1970. شو مع الجوري هو اللي كيخرج. لا ils ont pas touché la bonne touche. يلا شحال المده ديال الاشواط في الكره المستطيله في الرugby؟ واش 30 دقيقه، 35، 40 ولا 45 دقيقه؟ برافو الانسان. والجواب صحيح هو 40 دقيقه. اكزاكتو. غنبقاو دائما في الرياضه. شحال من لاعب كاين في كره اليد في الهوند؟ واش 5، 6، 7 ولا 8؟ لا راه كتزقل صديقي، كتزقل كتبان لي كتورك توجد. شنو الجواب اللي ردتوا عليه؟ Alors attention, Khalid, il y a un problème de buzzer. Ils ont de buzzer sur le buzzer 2. Et la bonne réponse, ils ont la bonne réponse déjà. C'est la bonne touche. C. D'accord.
Non, il n'y a pas de problème sur les buzzers, il n'y a pas de problème. Si, c'est un Non, problème. ils doivent juste appuyer, bon, bien appuyer. Bon Ils appui, appuient, d'accord, très bien. Parfait. Ils doivent juste bien appuyer. La lettre, ماشي في البuzzer. Très bien. La lettre. Là, كانوا كيوركوا في la lettre. Alors attention, 7 partout. 7. يلا حنا Non, mais attention. S'ils ont appuyé après que le chrono soit arrêté, c'est normal. Ouais, d'accord, très Alors, il y a 15 secondes pour répondre. Très bien. 15 secondes. Très bien. يلا مشيو السؤال الموالي. شحال الوزن ديال الذبابه في رياضه حمل الاثقال؟ واش 51 كيلو 52 53 ولا 54؟ Faut répondre rapidement. Faut répondre. Alors. C'était une mauvaise réponse déjà. C'est la A qui était la bonne. Dans toujours 7 partout. سؤال المهم في كرة القدم شكون اللي لعب لا فينال ديال كأس العالم 1982 واش الاسبان مع الايطالي الاسبان مع الالمان الايطالي مع الالمان ولا الايطالي مع لا فرنسا؟ l'Italie, Allemagne. Bonne réponse, Ensam. شو السؤال السابع في هذا التروازيام ماتش. Il y a toujours un problème de buzzer. Allez-y. شكون أخذ أول ورقة صفراء في المقابلة الأخيرة بين المغرب وإيران؟ واش مسعود شجاعي، كريم أحمدي، كريم أنصاري ولا عزيز بوهدوز؟ والجواب الصحيح هو مسعود شجاعي. Alors, Khalid, juste pour t'expliquer, quand eux répondent en premier, l'autre buzzer il s'arrête aussi. Exactement, parce que s'ils répondent faux, dès qu'ils répondent en premier, l'autre se désactive. D'accord. Mais quand la réponse est fausse, l'autre se réactive, donc ils doivent répondre. Là, c'est logique. Il faut faire rapidement. Et il faut faire attention. Et il faut faire attention au chronomètre. Il y a 15 secondes, c'est tout. Hein. Merci beaucoup, Khalid. Très bien. يلا. 9e question. لا اللي يسبق ضروري واحد كيسبق. لا نفسر لك لا هما جاوبوا غلط كيبقى البuzzer ديالك خدام. S'ils répondent juste, ton buzzer ne fonctionne plus. D'accord, il faut être rapide. وفيس فيرسا الا كنتو نتوما جاوبتوا بالزربه وعندكم صحيح ما كيبقاش خدام عندهم. متفقين؟ 9e question. تاريخ ازدياد ديال بدر هاري واش 8 ديسمبر 82 8 ديسمبر 83 8 ديسمبر 84 ولا 85؟ Mauvaise réponse. Les deux. C'est très bien. Alors الجواب صحيح هو 8 ديسمبر 84. يلا نمشيو السؤال الاخير في هذا الماتش. C'est MC qui a répondu. Là, c'est une bonne réponse. C'est une bonne Ah réponse. non, oui. C'est une bonne réponse. Khalid, MC a répondu. Ouais, c'est marqué. Ouais, Très bien. Donc ça nous fait 9. Donc ça marche. Très bon. Donc ça marche. نمشيو آخر سؤال. De toute façon, c'est écrit en bas ceux qu'ils ont marqué, ceux qu'ils ont, c'est écrit. Très bien. يلا. في أين فرقة لعب محمد صلاح قبل من ليفربول؟ تشيلسي، لايس روم، توتنهام، باريس سان جيرمان. Alors 9-9. اعطيني شحال تنقيد دابا. 9-9. 9-9. 9 تصفيقات على ليمسي ولا نسام اليوم دائما معنا على شاده. بقاو معنا ما تمشيو فين، حنا راجعين لكم دابا بشويه. باقي لينا جوج ديال لي مونش، دونك دوزنا 3 باقيين جوج باش نعرفوا شكون هو البطل ديال اول دوره ديال لو غران باتل انتريكول. بقاو معنا ما تمشيو فين. Shada FM et Biplay Productions présentent la première édition du Grand Battle Interécole. Le Grand Battle, c'est plus de 3000 km, plus de 20 écoles supérieures, 320 participants, 20 talents, 800 questions, 360 stylos, plus de 11 millions de personnes atteintes sur Facebook, plus de 60 000 likes, plus de 2 millions de vues et un seul gagnant. Le Grand Battle avec Orange من المهم ديما قريب Orange et Nissan. Nissan, innovation that excites. C'est bon, tout va bien. Tout va يلا bien. نمشيو. نفسك عزيزة.
مرحبا بكم معنا من جديد على شادي اف ام. دائما هذا النهار في لا فينال لينسام كونتر ليمسي، تصفيقات على ليمسي ولينسام. وغنمشيو لهاد الفقره اللي سميتها نفسك عزيزه، عندها علاقه مع السلامه الطرقيه. دونك فيها بعض الارقام وغنمشيو السؤال الاول تيقول يلا على حسب احصائيات المنظمه العالميه للصحه لسنه 2017 شكون هي الفئه العمريه اللي كتسبب اكثر في حوادث السير؟ برافو الانسان. سي عثمان، الجواب الصحيح هو 29 من 15 عام حتى 29 عام. هذه هي الفئه. جواب صحيح عند الانسان. نمشيو السؤال الثاني. شنو هو التاريخ ديال اليوم الوطني للسلامه الطرقيه في المغرب؟ اليوم الوطني واش 18 يناير فبراير هو الجواب الصحيح. 18 فبراير من كل سنه. السؤال الثالث. بسرعه 100 كيلومتر في الساعه يساوي مجال الرؤيه واش 32 درجه 42 52 درجه ولا 62 درجه؟ ملي كتعطلوا راه كيمشي يلا. والجواب الصحيح هو 42 باكو 42 درجه. 42. السؤال الموالي. ملي كتبغي تدوبل خاصك تاكد ان السرعه ما كتجاوز 60 كم في الساعه، ان العجلات في حاله جيده، انه لا يوجد اي سياره على اليمين، ولا الرؤيه واضحه. والجواب الصحيح عند الانسان. الجواب صحيح. برافو الانسان رابيد. الانسان معهم. فكرني في السميه. رضا خويا مجوج، كتغمز فيا راه مجوج انا. مولاي السلطان الرجل اليوم. مرحبا. يلا السؤال الموالي. رضا ليكوليك ديالهم. يلا سيرس. مسافة الأمان واش 60 متر 70 80 ولا 90؟ الجواب صحيح باكو 70. الوغ شوف الجواب صحيح عند الانسان، حيت المسافه اللي عندي هنا 80، ولكن المسافه اللي مذكور فيها في القانون ديال السير هي 70. 70 عندك تما ماشي 80. 70 غير في ليكرون غلط. كي تصالحوا. يلا حنا غاديين. الوغ باش هذا ليمسي هما اللي جاوبوا اون بروميي، داكور. اذا لو سكور اي دو 12-10 دابا، والمسافه ديال الامان هي 70 متر، ماشي بحال اللي كان في ليكرون كاين 80 متر. 70 متر فوالا. 12 ليمسي و10 سؤال اخر. الاصطدام بحائط بسرعه 50 كم في الساعه كيمثل قوه تفوق ديال طن، 2 طن، 3 ولا 4 طن؟ ما وركوش بجوجهم موفيز ريبونس. جواب صحيح هو 2 طن 2 طن. مشيو السؤال الموالي دائما في نفسك عزيزه. السير بعجلات ناقصه في الهواء كيتسبب استهلاك زائد الوقود ما بين 5 حتى 10%، 10 حتى 15، 15 حتى 20 ولا 20 حتى 25%. برافو ليمسي، بون ريبونس. اتونسيون جواب صحيح هو ثاني من 10% حتى 15. باقينا 3 الاسئله في هذا الماتش وهي لافون ديرنيير ماتش. الوغ ملي كتبغي تسافر وسط الطوموبيله ديالك وهي فيها الثقل محمله في مسافه طويله، يجب زياده الضغط الهوائي في العجلات مقدار 1004 غرام، 2004 3004 ولا 4004 غرام؟ والجواب الصحيح هو 1004 غرام. مشيو السؤال رقم 9. ملي كنكونوا مسافرين وشادين لوطوغوط في كل ساعتين خاصنا نتوقفوا واحد الوقيته، واش 15 دقيقه 20 10 ولا 5؟ الجواب صحيح 15
عند ليمسي. عند ليمسي وتعادوا. شحال وصلنا؟ 12. غنمشيو لاخر سؤال في هذه الفقره ديال نفسك عزيزه. الا كنتي غادي ب 150 كيلومتر في الساعه بلاصه 120 شحال من دقيقه كتربح؟ واش 4 5 6 ولا 7 ديال الدقائق؟ السؤال ناقص. انا كنعطي لكم دابا. تبعوا معايا انا اش تنقول داكشي اش تلبس الكاسك ديالك. الو السؤال كان الا كنتي غادي ب 150 بلاصه 120 شحال ديال الوقت كتربح؟ واش في مسافه 50 كيلومتر. في مسافه 50 كيلومتر الفو توجور ولا بدا دير المسافه. لا في 30 كيلومتر ملي كتمشي ب 150 في بلاصه 120 دونك ديجا راك في 30 كيلومتر. فوالا نورمالمون خاص اون ديستانس. دابا pour faire le bon calcul وي خاص تكون اون ديستانس. الجوغي راه انت الكلمه كتبقى عندكم الجوغي. السؤال كان خاصو يكون كالتالي: الا كنتي غادي ب 150 كيلومتر دونك نحيدوا هذا السؤال في 50 كيلومتر على بعد 50 كيلومتر شحال كتربح ديال الوقت الا كنتي غادي في 120 كيلومتر؟ دونك الجواب هو نورمالمون سي 6 ديال الدقائق. دونك الجواب عند من؟ عند حتى شي واحد. نحيدوه. تري بيان. شحال وصلنا من نقطه؟ دابا 12 بارتو. 12 بارتو في لا 4 مونش. دونك كنمشيو الاخيره اللي سميتها يوم من الاخر. بقاو معنا ما تمشوا فين. Chada FM et Biplay Productions présentent la première édition du Grand Battle Interécole. Le Grand Battle, c'est plus de 3000 km, plus de 20 écoles supérieures, 320 participants, 20 talents, 800 questions, 360 stylos, plus de 11 millions de personnes atteintes sur Facebook, plus de 60 000 likes, plus de 2 millions de vues et un seul gagnant. Le Grand Battle avec Orange من المهم ديما قريب. Orange et Nissan. Nissan, innovation that excites. مرحبا بكم معنا من جديد على شادا اف ام، وحنا دائما تابعونا سور الديجيتال على باج فيسبوك شادا اف ام، وغادي نمشيو لا ديرنيير بارتي ديال لو غران باتل انتريكول. سي لا فينال لا مونش الاخرى اللي سميتها يوم من الاخر. عندي 10 ديال الاسئله وغادي نساليو هاد الدوره الاولى. 12 نقطه عند ليمسي و12 نقطه عند لينسام. 10 ديال الاسئله ونشوفوا شكون هو الفائز ديال الدوره الاولى ديال الباتل. دابا ما بقاوش اختيارات. دابا ما بقاوش اختيارات. دابا السؤال اللي ورك الاول على البوزور هو اللي عنده الحق يجاوب. الا كان الجواب صحيح نقطه لكم، الا كان الجواب خطا كتمشي لا ما عند الفرقه الاخرى وهي اللي عندها الحق تجاوب. غنمشيو السؤال الاول. شنو اسم اخر اغنيه للمنتج رضوان؟ سال الميكرو. الميكرو. يونايتد وورلد. يونايتد وورلد. نقدروا نقولوا الاغنيه هي نورمالمون ماشي جواب صحيح مي قريب. نو ريبونس فوس. فوس. ابي اول داي. لا جواب خطا. الو الجواب الصحيح هو one word. تعرفتي شنو قريتي داكشي اللي اونتر بارونتيز في الاغنيه. يلا غادي نمشيو للسؤال الثاني. السؤال الثاني تيقول، وديما هذا يوم من الاخر ديما الاسئله فيهم من الاخر. شنو هو اسم اخر وزير الصحه مغربي قبل من انس الدكالي؟ يلا كتسناوك تجاوب. راه تعطوا جاوب. حصاد. لا جواب خطا. موفيز ريبونس. جواب خطا. الوردي. حسين الوردي جواب صحيح. السؤال الموالي، وهذا السؤال غادي يعجب الرجاويين بزاف. شنو اسم اخر لاعب رجاوي ماركا على الوداد البيضاوي في بطوله برو؟ ولا دقه براك شويه. بدر بانون جواب صحيح.
السؤال الرابع تيقول في أي سنة ليبيا غيرت آخر مرة العلم ديالها؟ 2012. 2012 جواب خطأ. إذا فات الوقت ما يمكن لكم تجاوبوا. 2013. والجواب الصحيح هو 2011 اللي كان الربيع العربي. سؤال موالي يلا. في أي سنة كان آخر كسوف في المغرب؟ إكليبس. أين سنة كان آخر كسوف في المغرب؟ 2015. 2015 جواب خطأ. 2017. جواب صحيح 2017 وبالضبط في شهر 8 2017. سؤال موالي تيقول امتى آخر مرة فاز المغرب بميداليات ذهبية في الملاكمة؟ امتى آخر مرة المغرب فاز؟ 2015. جواب خطأ. 2016. جواب خطأ. الو اخر مره كانت هذه شهرين في البطوله العربيه الملاكمه في افريل 2018. اورانج. يلا حنا مازال غاديين معكم غنمشيو دابا للسؤال الموالي. اش تيقول؟ في أي سنه وقع اخر تغيير في مدونه الاسره؟ 2011 جواب خطأ. 2012 جواب خطأ. وكانت آخر تغيير في المدونة كان في 2016 2016. باقي لنا 3 ديال الأسئلة. شحال تلقيتها باكو؟ 14 13. شكون اللي عنده 14؟ الانسام عنده 14 ولمسي 13. باقي لنا 3 ديال الأسئلة. اتونسيون السؤال تيقول امتى كان اخر نزال ديال بدر هاري؟ لمسي؟ لا تعطيني بالشهر وبالعام. ولا ما تعطيني لا دات كامله. يلا اللي عطيتوني الشهر والعام ماشي مشكل نسمحوا لكم في لا دات اكزاكت. تعطلوا غير يدوز عندهم سميتو الفيزا. يلا هضروا في هذا الميكرو هذا. يلا بزربه. نوفمبر 2017. نوفمبر 2017 جواب خطأ. امتى كان اخر نزال ديال بدر هاري؟ ديسمبر 2017. ديسمبر 2017 والجواب الصحيح اكزاكت هو لا. الجواب الصحيح هو 3 مارس 2018. عاد خرج منا مسكين كان مشدود تلقوه جا دار واحد الماتش وعنده لا ريفونش في شهر 8 وخسر فيه. باقي لكم 2 ديال الاسئله. لمسي باقي 2 الاسئله 14 13. شو السؤال الاخر؟ امتى اخر مره زار ايمانويل ماكرون روسيا؟ خاصني الشهر والعام. اخر مره افريل 2018. افريل 2018 جواب خطأ. ماي 2018 جواب صحيح. الي دونك سافي دير باكو بلا ما نمشيو السؤال الموالي لان وصلنا 15 14 وبذلك الانسان هي اللي كت 15 13. دونك الانسان هي اللي كتكون البطله ديال لا بروميير اديسيون ديال لو غران باتل انتريكول. اسمع عليهم كاملين 12 مليون. برافو عليكم برافو. كنصفوا عليكم بزاف. صفوا عليكم. سيدي شنقول لك برافو عليكم. دونك هاد الدوره سي اتي لي سكيما لي فيك سي كو بقاو عثمان بقاو غاديين حتى شنقول لك حتى الاخر. بتاتخ شي كلمه للناس ديال ليمسي سي دوماج. دونك ماشي مشكل. تفضل.
ماشي واش كي كنهنيو بعدا الانصام على الفوز ديالهم. واش يا عماد سكيبو هذا هو ليتيديون ماروكان، هذا هو الطالب المغربي، روح رياضيه حتى الاخر وفي الاخر تيهني الفائز. برافو لمسي. Très bien, bravo. Alors كاين هنا لو تروفي ديجا دو لا بروميير ايديسيون. ها هو هنا لو تروفي بداو به هو الاول. لو تروفي ديال لا بروميير ايديسيون ديال لو غران باتل انتر ايكول. لا بروميير ايديسيون برافو. اجوا لهنا اجوا لقدام برافو عليكم. اي باغ كونتر كاين لو شيك ديال لا غروند سواري. ها هو هذا هو العجب. سي باكو سي عثمان. اجوا عندي غادي نديروا السيناتور ديالنا في هذا لو شيك ديال لا سواري دانتيغراسيون. تقابلوا مع لا كاميرا حنا جايين عندكم تقابلوا مع لا كاميرا. وحنا بذلك تنشكروا الناس كاملين اللي كانوا معنا في هذا لو غران باتل انتر ايكول. شكرا الناس اللي دعمونا، شكرا اورانج، شكرا نيسان. وموعدنا ان شاء الله في الدوره الثانيه ديال الباتل انتر ايكول. شكرا بسلام عليكم على هذا ميرسي. فينا هو لو ريبريزونتون ديال الانسام يجي معنا هنا. ريبريزونتون ديال الانسام افيك لو تروفي. جيب معك لو تروفي واجي. رضا جيب معك لو تروفي واجي هنا اخويا دابا باش نتقابلوا مع الكاميرا ونتقابلوا مع سميتو. بغيت شي واحد من الامسي حتى هو يكون معنا هنا. شي يلا واحد من الامسي يكون معنا حتى هو هنا. الروح الرياضيه. الله يخليكم. غنسقوا مره اخرى بزاف على الانسام. برافو الانسام. انا الدوره الاولى وغنرحبوا بالرئيس ديال مجموعه شاده سي رشيد حياك بوغ ميتر le fameux chèque de la soirée de consécration. Bravo. Chèque pour la soirée d'intégration 2018-2019. Félicitations, مبروك عليكم. مي نسينا واحد الحاجه السي عماد، غادي تاخذ لو ماركور ديالك وتكتب لي هنا انسام مكناس اكزاكتومون انسام مكناس باش نعرفوا اكزاكتومون هاد لو شيك فين غادي. تري بيان. باريه ودير فيه نون اندوسابل. تري بيان. هادي ديال عثمان واعر اللي مولف بالشيكات. برافو انكور الانسام الدوره الاولى الكروب باتل انتر ايكول مع شادي اف ام. تصفيقات على الانسام. برافو. برافو aussi aux finalistes l'MC.
Battle avec Orange من المهم ديما قريب. Orange et Nissan. Nissan, innovation that excites.